السلام عليكم حبيبة قلبي. كي نقول لكم حبيبة قلبي قولوا لي هيه، قولوا لي احنا حبيبة قلبك. بزاف كانوا يجوني في التعليقات يقولوا لي زهره روحي صوري لنا les meubles، صوري لنا اشياء مستعملة كيما l'électroménager، كيما les meubles هادوما. المهم بزاف شوفوا البنات هذه واو روعه والله، هادوما جدد، هذه وهذه جدد، هذه تحطي فيها اكرمك الله الاحذية ديالك روعه، و les prix ديالهم ما نحكيش. هادوما باش تحطي ال bébé ديالك في الطوموبيل كي تديه معاك. قلت لكم البنات بزاف كانوا يقولوا لي في التعليقات زهره روحي صوري لنا، بما انه لقيت المحل هذا قلت والله غير نصور لكم. شوفوا البنات ورحت لقيت على جالكم باش نصور لكم. مادام زهره شقات على جالكم راه تجيب لكم كامل واش تحبوا. ديروا لها زهره اشتراك، بارطاجوا القناة، j'aime وتعليقيه لو كان نقطة صغيرة. عباكم البنات راهم يتفرجوا في القناة اللي ماشي مشتركين اكثر المشتركين. ديروا فعلوا الجرس البنات، ديروا اشتراك باش وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. شوفوا البنات هاد الطابله ننصحكم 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 بها لدرجة ما تقدروش تيماجينوها. même الكنابيات هادوما solides، هادوما اللي راني نوريكم فيهم les prix الارض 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 يا البنات. على بالنا بلي المعيشة راهي صعيبة بزاف، اللي ما يقدرش يشري كل حاجة جديدة. فايباوي اني جبت هذه روعه، هذه روعه، هذه جبت لكم المحل هذا في سوق النساء عند عمي الجمعي. شوفوا باطل باطل، قلت لكم كاين بزاف اللي ما عندهمش الدراهم باش يروحوا يشروا الحاجة جديدة. وكما تعرفوا دوكا باش تروحي تشري canapé جديد ولا fauteuil ولا تروحي تشري تلفزيون ولا تروحي تشري canapé ولا تروحي تشري كوشة، عباكي كوشة القليلة الصغيرة فيهم راهي دير 3 ملايين، 4 ملايين، 3 ملايين و800 وطلعي. المهم تحت 4 ملايين ما تلقايهاش. تحبي تشري micro-ondes، كوشة، فريجيدير، المهم واش تحبي تروحي تشري راهو عنده. و les machines à laver البنات و les prix راهم قلت لكم عنده بزاف بزاف ملاح. شوفوا البنات تبعوا la vidéo من الاول للاخر parce que فيه بزاف صوالح ملاح وراح يعجبوكم على بالي. البنات واش رايكم الكبيرة في هذه المقله وهي بالغطا تاعها وثقيله يا البنات. الكبيرة دير 450 والصغيرة وقيله دير 400، ما بيناتهمش بزاف. وهادو ما واو البنات، هادو اللي فيهم زوج يديروا 301 وقيله 100,000. ب lisseur Babyliss séchoir 300، سيشوار وقيله 280 ولا 300، ماني شافيه. l'essentiel lisseur Babyliss 300,000 برك يا البنات. شوفوا اللي ما دارتش l'affaire هنا ها. وهاد اليامات البنات قال لي راه bon هذه وقيله 250، هذه 200 في l'original. وراه يقول لي البنات باللي الماعن رايحين يعاودوا يطلعوا، رايحين يعاودوا يحطوا، العلم لله. l'essentiel نتوما profitez البنات parce que راها باطل والله البنات، راهي السومه الارض. تعرفوا شنو الارض؟ راهي السومه الارض. وشنو تاني؟ هاي هادوما الله ماني عاقلة على les prix ديالهم. l'essentiel ال service هذا تاع قهوة حليب اللي الابيض، هذاك الابيض قال لي 600، مساعدة تاعو normalement 550 هكا كان يقول لي. Les thermos كاين اللي رخاص، كاين اللي وقيله كانوا promotion قال لي. والمفاجاه الكبيرة البنات، بما انه راه لحق رمضان، اللهم بلغنا رمضان، ما نعرف الا نلحقوا ليه ولا ما نلحقوش، ما نتسرعوش، ولكن ان شاء الله ربي يقدر الخير. ان شاء الله حنا نقولوا اللهم بلغنا رمضان وجعلنا ممن صامه وقامه ايمانا واحتسابا. شوفوا البنات طباسه imaginez شحال، 25,000، 25,000. هادوما كامل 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 الانواع وكامل الحجم، صغير كبير. شوفوا برك يا ربي هذوك تاع الشوربة ما على باليش، هذوك والله ما على باليش شحال، بصح الطباصه البنات كاملين 25,000. وهاني نقول لكم البنات profitez l'occasion قبل ما تروحوا مرة واحدة اخرى تلقاوهم غاليين. بارطاجوا البنات الفيديو maximum، خلوه يلحق الكامل اللي راهم حايبين يشرو. هادو 25,000 قلت لكم كاملين 25,000. بارطاجوا البنات باش تعم الفائدة، واللي راهو حايب يشري الماعن ي profiter ويروح عند عمي الجمعي مادام الماعن راهم عنده رخاص. وشوفوا شحال من خطره كنت نروح ما نلقى عنده والو البنات. المقله هذه 150,000، تامنوا؟ وثقيله البنات، ثقيلة ثقيلة، ما تامنوش راسكم والله غير ثقيلة. ال presse هدايا 120,000. البنات profitez قبل تروحوا مرة واحدة اخرى وما تلقاوش. ولا غير ما شاء الله كيما يجيبهم كيما يطيروا بهم. انا جبت لكم البنات باش تروحوا، باش ما تقولوش زهره ما جابتلناش. ونقول لكم الى اللقاء للفيديو المقبل.